الله حجي ام قاسم، شلون شمه؟ على الله. فدوى قلبك حجي ام قاسم. اليوم احد الاشخاص طلع لي كذا بطاطين ودوشك ومخاد. يعطيك العافية. فدوى قلبك. علي داح الباب خيبر. الله يخليك. لك يا علي. يستر عليكم كلكم. بس اهم شيء تقرين صوت فاتحة يروح للمرحومه ام ايهاب. ام ايهاب، ام ايهاب. ام ايهاب، ام ايهاب. أم اي إيهاب. ترحم ويلها يمه. ثواب روح. رحنا الها. فدوى قلبك. بهاليوم وكل يوم. فدوى قلبك. اليوم اخونا ابو احمد وحسن ابو شاهين وملا عباس. ابو احمد. ابو احمد. اي. ملا عباس. اخذي له فدوى. فدوى قلبك. والولد احمد. انا اقول لكم اخواني، انا خادمه ابو هاشم عطان ومراد، يستر عليكم. والنعم ناخذ منك. الكرم. عافية. اليوم مش سمعوا بيه جاي الك الصراحة، حتى الولد من هالكربلاء احمد اجى الك هنا راح يشوفك ويزورك. كل احنا ويسلم ولدك عليك. يمه، كل احنا ولدك. يسلمهم، يعطيهم العافية، ناخذ الكرم وابو الجوادين، ناخذ سيد الصدر. وبالنسبة لحسن ابو شاهين يستر عليكم. الله يسلمك. والولد فرعوا لك. كلهم. فدوى قلبك. يمه ان شاء الله راح راح نجيب الصوبات. الصوبه، راح نجيب لك الصوبه لان المكان بارد. واي شيء الاخوان ايش راح يجمعون، ايش راح يتبرعون الك، نجيبهن احنا والولد ونجي. ان شاء الله. بخدمتك. ان شاء الله احنا ولدك حجية. خدمتك. حجية. خدمتك. حجية، احنا ان شاء الله ولدك راح نلم لك، راح نرتب لك ونسوي غير هذا. هسه هذا الوضعية اللي جينا بها راح نجي. ابو احمد العفو، ابو احمد شفت الوضعية وما دخل، شفت الوضعية. وضعيتها كثيفة كلش، وهي مرة وحيده، الله يكون بعونها بهالبرد وهالمطر تعبانة. وهالوضعيه، الله تعبانة. يكون بعونها. احنا نناشد الناس الخير، احنا ما راح نقصر وياها، احنا راح نوقف وياها، راح ننطيها وراح نسوي وياها، بس احنا نناشد الناس الخيرة تباوع على حالها. فدوى قلبك. الى هنا تنتهي حلقتنا اليوم ويا الحاج ام قاسم في مدينة الصدر، حي طارق، شارع 110.